السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة هو إحصائية سنة 2023 للمصارعة. الفيديو ده خد أكتر وقت مني لتحضير الفيديو، خد أكتر وقت لتصوير الفيديو، خد أكتر وقت لمونتاج في فيديو على القناة، يمكن يكون أطول فيديو على القناة. فبجد أنا تعبت في الفيديو ده جدا. أتمنى إن هو يوصل أعلى لايكات عندي على القناة وأعلى مشاهدات في القناة. وإن كنت أول مرة تشوفني، أنا اسمي أحمد سمير من مصر، وهناخد مع بعض النهاردة تحليل أو مراجعة سنة 2023 كلها بالنسبة للمصارعة. بس للتنبيه، هتكون عن WWE فقط. ليه؟ لأني أنا للأسف ما اتفرجتش على AEW، مش عشان حاجة ضدهم أو أنا بكرههم أو حاجة، لا، هو الفكرة كلها إن أنا ما عنديش وقت مش أكتر. لكن لو عندي وقت كنت أكيد هتفرج عليهم. ده بالعكس، ده هيكون يعني أفضل ليا على القناة إن أنا أحلل عروض WWE و AEW، لاني هكون مثلا فيديوهات اكتر واكيد هجيب مشاهدات اكتر وكده. لكن للاسف انا ما عنديش وقت، فمش عشان حاجه ضد اي دبليو او حاجه يعني. لكن انا اصلا بشجع ان يكون في منافسه في اي منتج. لما بيكون في منافسه زي اي دبليو دبليو اي، فبالتالي بيكون في افضليه عند كل واحد فيهم، وكل واحد بيحاول يقدم الافضل عنده علشان يكون هو المنتج رقم واحد. فانا بشجع المنافسه، بس للاسف انا ما عنديش وقت اتفرج على اي دبليو. زي ما قلت، مش عشان حاجه ضدهم او حاجه يعني. فكان لازم انبه. لكن لو انت داخل برضه عشان تشوف اي دبليو، اتمنى تتفرج على الفيديو، هتستمتع، لان الفيديو زي ما قلت تعبت فيه كتير. فبلاش كلام كتير وبلاش مقدمات كتير، خلينا نخش في الفيديو. بس قبل ما نبدا، عايزك تعمل اشتراك في القناه ولايك للفيديو، ويلا بينا نبدا. انا مقسم الفيديو لكذا قسم. هناخد مثلا في الاول افضل عروض شهريه، يعني هنرتب العروض الشهريه كلها بتاع السنه. هنرتب افضل مباريات في السنه، هنرتب افضل عودات في السنه، واللحظات اللي ما تتنسيش في السنه. فهنتكلم عن كل دول، وطبعا الترتيب هيكون من رايي الشخصي، فممكن انت اكيد تختلف معايا، ممكن تتفق معايا. فده اللي انا برضو عايزه من الفيديو، ان انتوا تقولوا لي بعد ما تتفرجوا على الفيديو رايكم في التعليقات. هشوف تعليقاتكم واشوف احنا توافقنا مع بعض في الراي ولا لا. نبدا باول حاجه، وهي هنرتب عروض الشهريه بتاع السنه كلها. فهم المفروض كانوا 11 عرض شهري. ما حصلش طبعا عرض شهري في شهر 12، فبالتالي انا برضو هقسمهم 12 قسم. ليه 12؟ لاني هحسب راس المنيا الليلتين، كل ليله هقيمها لوحدها، فهيعتبروا بالنسبه لي 12 عرض شهري مش 11. فنبدا بالتقييم، ورقم 12 معانا هو كراون جول. قبل ما اتكلم على العرض، خلينا الاول نفتكر مباريات العرض. سيس رولينز فاز على درو ماكنتاير في مباراة على الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. ريا ريبلي فازت في مباراة خماسية على لقب الويمنز وورلد تشامبيونشيب. سولو سيكوا فاز على جون سينا. لوجان بول فاز على ري ميستيريو في مباراة على لقب الولايات المتحدة. ايو سكاي فازت على بيانكا بالير في مباراة على لقب ال WWE ويمنز تشامبيونشيب. كودي رودز فاز على داميان بريست. ورومان رينز فاز على ال اي نايت في مباراة على لقب الاندسبيوتد WWE يونيفرسال تشامبيونشيب. ليه حطيته رقم 12؟ لان مش دي العروض اللي بنستناها من عروض السعودية. السنة اللي فاتت كانت افضل في عروض السعودية، السنة دي ما كانش كويسة. ما كانش سيء العرض، لكن يمكن كانت احسن حاجه في مباراه درو ماكنتاير وسيس رولينز. كان في بطء، ما كانش في حاجه مبهره في العرض. كان في مباراه جون سينا وسولو سيكوا، لما سولو سيكوا فاز، جون سينا في الاخر الناس سقفت له. يعني كانت لحظه كويسه، بس في الاخر بعتبرها ان هي يعني عرض في محلي في اي مدينه يعني. فما اعتبرتش ان هو يعني عرض مثير جدا. كانت الناس اصلا مش مستثمره في المباريات، كانت مباريات قليله، فبالتالي رقم 12. ونخش على رقم 11 معانا، وهو فاست لين. ومبارياته كانت كودي رودز وجاي اوسو فازوا على ذا جادجمنت داي على القاب الدبليو دبليو اي اندسبيوتد تاج تيم تشامبيونشيب. ال دبليو او فازوا على ستريت بروفيتس وبوبي لاشلي. ايو سكاي فازت على اسكا وشارلوت فلير في مباراه على لقب ال WWE Women's Championship. جون سينا وال اي نايت فازوا على البلاد لاين. سيث رولينز فاز على شينسكي ناكامورا في مباراة على لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب في مباراة لاست مان ستاندينج ماتش. المباراة الأولى اللي كانت ما بين كودي رودز وجي أوسو ضد ذا جادجمنت داي كانت كويسة، ويمكن هي يعني أفضل حاجة في العرض، وخصوصا إن كان في تغيير الألقاب في بداية العرض.
لكن بعد كده العرض ما حسيتش ان هو عرض شهري، حسيت ان هو عادي ممكن يكون عرض من رو او سماك داون. مباراة جون سينا وال اي نايت ضد البلاد لاين كانت برضو بعتبرها ان هي يعني مباراة في هاوس شو او عرض منزلي او عرض محلي، اي اللي بتحب تسموها يعني. مباراة ال دبليو او ضد بوبي لاشلي وستريت بروفيتس كانت مجرد موجودة علشان تمهد لعودة كارليتو. حتى المباراة الثلاثية النسائية على اللقب بتاع دبليو دبليو اي وومنز تشامبيونشيب ما كانتش على قد المستوى المتوقع من المباراة. والمين ايفنت ما بين سيس رولينز وشينسكي ناكامورا في اللاست مان ستاندنج ماتش كانت مباراة برضو يعني ممتعة، لكن كانت تفتقد لان احتمالية ان شينسكي ناكامورا ممكن يفوز باللقب، وكان يعني يعتبر البناء بتاعها ما كانش بالمرجو ليه. فعشان كده حطيت فاست لين رقم 11. ونخش بعد كده على التوب 10. رقم 10 معانا هو عرض سامر سلام، وكانت مبارياته كالتالي: لوجان بول فاز على ريكاشي، كودي رودز فاز على بروك ليزنر، ال اي نايت فاز بسليم جيم باتل رويال، شينا بيزلر فازت على روندا راوزي في مباراة بفنون قتالية MMA، جونتر فاز على درو ماكنتاير في مباراة على لقب الانتر كونتيننتال تشامبيونشيب، سيس رولينز فاز على فين بالر في مباراة على لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب، بيانكا بالير فازت على اسكا وتشارلوت فلير في مباراة ثلاثية على لقب الدبليو دبليو اي ويمنز تشامبيونشيب، وايو سكاي عملت كاشن على بيانكا بالير وفازت باللقب منها. والمين ايفنت كان رومان رينز فاز على جاي اوسو في مباراة على لقب الاندسبيوتد دبليو دبليو اي يونيفرسال تشامبيونشيب. كان الناس متحمسه لسمر سلام بما انه عرض كبير من العروض الشهريه في السنه، وكانت الناس متحمسه لمباراه المين ايفنت ما بين رومان رينز وجاي اوسو، لكن كانت بطيئه. كان في مباراه ما بين روندا راوزي وشينا بيزلر محدش كان مهتم بيها اساسا. كان في لحظه كويسه بفوز ال اي نايت بالباتل رويال، لكن في الاخر ما استفادش بيها بحاجه. بروك ليزنر اظهر الاحترام لكودي رودز في مباراه كانت جيده بس تقييمها متوسط. مباراة فين بالور وسيس رولينز كانت جيدة، وكانت النهاية بفوز ايو سكاي بعد كاشين على بيانكا بالير. كانت حركة ما كانتش متوقعة في العرض، ولكن كانت لحظة ممتعة وكانت مستحقة بصراحة لواحدة زي ايو سكاي. نخش بعد كده على رقم 9 وهي راسل مانيا الليلة الثانية، ليلة الحد. مباراتها كانت بروك ليزنر فاز على اوموس، روندا راوزي وشينا بيزلر فازوا في مباراة رباعية للتاج تيم، جونتر فاز على شيمس ودرو ماكنتاير في مباراة على لقب القارات، بيانكا بالير فازت على اسكا في مباراة على لقب ال WWE رو ويمنز تشامبيونشيب قبل ما يتحد الحزامين او يجي حزامين جداد. سنوب دوج فاز على زاميز، ايدج فاز على فين بالر في مباراة هيل ان سيل، والمين ايفنت كان رومان رينز فاز على كودي رودز في مباراة على لقب الاندسبيوتد دبليو دبليو اي يونيفرسال تشامبيونشيب. كانت المباراة الثلاثية بين جونتر وشيمس ودرو ماكنتاير هي يعتبر افضل حاجة حصلت في العرض ده او الليلة دي، وهي يعتبر هي الحاجة الوحيدة اللي مشيت على خطى الليلة السابقة لراس المنيا. كانت كل حاجة ماشية في مباراة رومان رينز وكودي رودز على مستوى جيد لحد ما الناس جالها إحباط في النهاية بعد التدخل المعروف في نهاية المباراة. مباراة إيدج ضد فين بالر وبيانكا بالير ضد أسكا كانوا كويسين، لكن ما وصلوش للمستوى العالي ومتوقع منهم. كانت راس المنيا طبعا معروفة ان هي الناس كلها بتبص لها، لكن ما كانتش هي افضل ليلة في راس المنيا. ونخش على رقم 8 معانا وهو عرض رويال رامبل. وكانت في مباريات طبعا عارفينها. الرويال رامبل النسائية هو فازت بيها ريا ريبلي، والرويال رامبل للرجال فاز بيها كودي رودز. وكانت في مباراة ما بين ال اي نايت وبري وايت، كانت مباراة بيتش بلاك ماتش فاز فيها بري وايت. وبيانكا بالير فازت على أليكسا بليس في مباراة على لقب ال WWE رو ويمنز تشامبيونشيب. والمين ايفنت رومان رينز فاز على كيفن اوينز في مباراة على لقب الاندسبيوتد WWE يونيفرسال تشامبيونشيب. الناس كانت متحمسة لمباراة بري وايت ضد ال اي نايت، وخصوصا ما كانوش عارفين ايه هي البيتش بلاك ماتش، لكن قدموا مباراة رائعة بصريا. وبرضه مباراة أليكسا وبيانكا بالير كانت مباراة تميل إلى مباراة مرعبة شوية. المباراتين الرامبل النسائية والرجالية كانوا كويسين، والناس عجبتهم المباراتين دول ببساطة لأن هم كانوا أفضل من مباريات الرامبل السنة اللي قبليها. ريا ريبلي طبعا خطفت الأنظار بأن هي دخلت رقم 1 وفازت بالرامبل، كانت حاجة طبعا مثيرة وكله كان بيتكلم عنها. ولكن اللي خطف نظر الرويال رامبل
في النهاية هي مباراة رومان رينز وكيفن أوينز. وبعد المباراة ما انتهت طبعا فاكرين انقلاب سامي زين على رومان رينز، كانت طبعا اللحظة دي هي اللي خطفت الأنظار عن العرض كله، ونست الناس أصلا إن كان في مباراة رويال رامبل. وكان كل الناس ساعتها كانت بتتكلم على سامي زين وإن هو اتقلب ضد البلاد لاين ومرضيش يضرب كيفن أوينز. ونخش بعد كده على رقم 7 وهو عرض نايت اوف تشامبيونز. وكانت مبارياته كالتالي: سيس رولينز فاز على اي جي ستايلز في مباراة على لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب، وكانت مباراة التتويج بالبطولة الجديدة اللي اعلنوا عنها. تريش ستراتس فازت على باكي لينش. جونتر فاز على مصطفى علي في مباراة على لقب القارات. اسكا فازت على بيانكا بالير في مباراة على لقب الرو ويمنز تشامبيونشيب. ريا ريبلي فازت على ناتاليا في مباراة على لقب سماك داون ويمنز تشامبيونشيب. بروك ليزنر فاز على كودي رودز. كيفن اوينز وسامي زين فازوا على البلاد لاين في مباراة على لقب Undisputed WWE Tag Team Championship. كانت المباراة بتاع العرض الرئيسي ما بين سامي زين وكيفن أوينز ضد البلاد لاين كانت جميلة جدا ومثيرة، وتم تتويج البطل الجديد للقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب في العرض ده وهو سيس رولينز. تريش ستراتس عملت مباراة كويسة ضد باكي لينش، ومصطفى علي قدم مباراة كويسة ضد جونتر، واسكا صدمت بيانكا بالير ان هي فازت ببطولة الرو ويمنز تشامبيونشيب. كان عرض بتميز زي باقي عروض السنة في ان هو متسق ما بين الاحداث بتاعته. كان تقدر تقول شوية عيوب بسيطة فيه، لكن لحظتين الفارقتين في العرض ده هو المباراة بتاع المين ايفنت وهي سامي زين وكيفن اونز ضد البلاد لاين كانت كويسة جدا، والمباراة الافتتاحية بتاع تتويج سيس رولينز بلقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. ونخش بعد كده على رقم 6 وهو عرض باي باك. مبارياته كانت باكي لينش فازت على تريش ستراتس في مباراة ستيل كيج ماتش او مباراة قفص. ال اي نايت فاز على ذا ميز. ري ميستيريو فاز على اوستن سيري في مباراة على لقب الولايات المتحدة. جاجمنت داي فاز على كيفن اوينز وسامي زين في مباراة على القاب التاج تيم. ريا ريبلي فازت على راكيل رودريجيز في مباراة على لقب دبليو دبليو اي ويمنز تشامبيونشيب. وسيس رولينز فاز في العرض الرئيسي على ناكامورا في مباراة على لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. كانت مباراة تريش ستراتس وباكي لينش في المباراة القفص كانت مباراة كويسة جدا، وضافت بعض الأهمية لمباريات القفص من سنين فاتت. كانت مباراة جسدية ومباراة وحشية بصراحة، كانت كويسة. مباراة الستريت فايت بين سامي زين وكيفن اوينز ضد ذا جاجمنت داي كانت مباراة كويسة جدا. مباراة ال اي نايت ضد ذا ميز كانت أفضل من المتوقع. سيس رولينز وشينسكي ناكامورا قدموا مباراة كويسة. بعض المباريات كانت طويلة لكن الليلة بشكل عام كانت رائعة. ونخش بعد كده على التوب 5. ورقم 5 معانا هو باكلاش، العرض اللي اتعمل في بورتوريكو، وكانت دي المباريات اللي في العرض. بيانكا بالير فازت على ايو سكاي في مباراة على لقب الرو ويمنز تشامبيونشيب. سيس رولينز فاز على اوموس. اوستن سيري فاز على بوبي لاشلي وبرونسون ريد في مباراة ثلاثية على لقب الولايات المتحدة. ريا ريبلي فازت على زيلينا فيجا في مباراة على لقب سماك داون ويمنز تشامبيونشيب. باد باني فاز على داميان بريست في مباراة ستريت فايت. البلاد لاين فازوا على كيفن اوينز وسامي زين ومات ريدل. والعرض النهائي والرئيسي كان كودي رودز فاز على بروك ليزنر. العرض كان بيميزه ان هو كان في بورتوريكو والجمهور كان كويس جدا، والناس كلها انا فاكر كانت بتتكلم بعد ما العرض انتهى عن قد ايه الجمهور كان متحمس وعمل عرض كويس جدا. المباراة بين باد باني ودامين بريست كانت اكتر من المتوقع بصراحة، وكانت رائعة وسط الجماهير اللي كانت متحمسة للاتنين. وبرضه شفنا عودة كارليتو في العرض، وكانت الناس متحمسة جدا للعودة دي، وخصوصا ان هم في بورتوريكو. مباراة ايو سكاي وبيانكا بالير كانت كويسة، لكن كل حاجة تانية في العرض كانت بسيطة. العرض الرئيسي مثلا او المين ايفنت ما بين كودي رودز وبروك ليزنر كان كويس بس مش على قد التوقعات، لكن الجماهير هي اللي رفعت سقف المباراة دي وسقف العرض كله. ونخش على رقم 4 وهو عرض ماني ان ذا بانك اللي كان معمول في المملكة المتحدة. وكانت مبارياته كالتالي: داميان بريست فاز بمباراة الرجال للماني ان ذا بانك، وايو سكاي فازت بالمباراة النسائية لماني ان ذا بانك. ليف مورجان وراكيل رودريجيز فازوا على روندا راوزي وشينا بيزلر في مباراة على ألقاب التاج تيم النسائية. جونتر فاز على مات ريدل في مباراة على لقب القارات. كودي رودز فاز على دومينيك ميستيريو. سيس رولينز فاز على فين بالر في مباراة على لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. والأوسوس فازوا في العرض الرئيسي على
رومان رينز وسولو سيكوا. الجمهور كان متحمس جدا للعرض ده، وكان متحمس لعودة ال WWE للمملكة المتحدة، وعملوا بصراحة عرض رائع. كانت المباراتين بتوع ماني ان ذا بانك الرجالية والنسائية كويسين جدا، وبالأخص المباراة النسائية كان في قصة بتتحكي في المباراة دي ما بين ايو سكاي وبيلي. عودة جون سينا ودرو ماكنتاير في العرض ده ساعدت على رفع التقييم بتاعه. والمباراة البلاد لاين سيفل وور في العرض الرئيسي كانت بمثابة يعني لحظة كويسة جدا لما الناس كلها شافت ان رومان رينز بيتثبت، فكانت لحظة ما تتنسيش، وعشان كده حطيته رقم 4 معانا. ونخش على التوب 3 وأفضل 3 عروض شهرية في السنة. رقم 3 معانا هو سيرفايفر سيريز اللي لسه حاصل من كام يوم، وهو آخر عرض في السنة. مباراة العرض كانت كالتالي: فوز فريق بيانكا بالير على فريق دامج كنترول في مباراة الوور جيمز النسائية. جونتر فاز على زاميز في مباراة على لقب القارات. سانتوس اسكوبار فاز على دراجون لي. ريا ريبلي فازت على زوي ستارك في مباراة على لقب WWE Women's Championship. وفريق كودي رودز فاز على ذا جاجمنت داي في مباراة وور جيمز الرجالية. المباراتين بتوع وور جيمز الرجالية والنسائية كانت مباريات ممتعة جدا، وبالأخص المباراة النسائية قدمت تفاعل كبير جدا، وعملت بعض الحركات واللقطات اللي ما تتنسيش. الاتنين بصراحة كانوا مباراتين كويسين جدا. مباراة جونتر وزاميز على وجه التحديد تخطت كل التوقعات بصراحة، وكانت مباراة كويسة جدا. ولكن طبعا هنفتكر في العرض ده حاجتين، وهو عودة راندي أورتن وعودة سي ام بانك ل WWE في لحظة يعني بعتبرها يعتبر أفضل لحظة في السنة، ومحدش كان متوقع. يعني طبعا كان في تسريبات قبل كده، لكن محدش أصلا كان متوقع إن ممكن تحصل حاجة زي كده. حتى لما الأغنية بتاعته اشتغلت محدش كان مصدق نفسه. المهم نخش بعد كده على رقم 2، وهو عرض إليمينيشن شامبر. ومبارياته كانت: اسكا فازت بمباراة الإليمينيشن شامبر ماتش بالنسائية. بوبي لاشلي فاز على بروك ليزنر بالإقصاء أو الدي كيو. بيس فينيكس وإيدج فازوا على ذا جاجمنت داي. أوستن سيري فاز بالمباراة على لقب الولايات المتحدة اللي كان فيه إليمينيشن شامبر. ورومان رينز فاز على سامي زين في مباراة على لقب ال Undisputed WWE Universal Championship. العرض كله يعتبر شالوا المين ايفنت بين سامي زين ورومان رينز. كانت المباراة ماشية يعني في طريق طالع لحد ما الناس أحبطت في النهاية بفوز رومان رينز، وكانت الناس كلها نفسها إن سامي زين يفوز في المباراة دي، لأن عمل مباراة رائعة بصراحة. مباريات الإليمينيشن شامبر كانت كويسة، وعدد من النجوم خدوا فرصة إن هم يتألقوا ويظهروا وسط العرض. مباريات الإليمينيشن شامبر النسائية كنت حاسس ان هي سريعه شويه، وكانت الناس متوقعه ايه اللي هيحصل. مباراه بوبي لاشلي وبروك ليزنر كانت مخيبه للامال، لكنها كانت نقطه الضعف الوحيده في ليله كانت قويه جدا بشكل عام. ونروح على رقم 1 وافضل عرض شهري في السنه، وهي الليله الاولى من راسلمانيا 39، ليله السبت. وكانت مباراتها كالتالي: اوستن سيري فاز على جون سينا في مباراة على لقب الولايات المتحدة. ستريت بروفيتس فازوا في مباراة رباعية للتاج تيم. سيث رولينز فاز على لوجان بول. باكي لينش وليتا وتريش ستراتيس فازوا على دامج كنترول. ري ميستيريو فاز على دومينيك ميستيريو. ريا ريبلي فازت على شارلوت فلير في مباراة على لقب سماك داون ويمنز تشامبيونشيب. بات ماكافي فاز على ذا ميز. كيفن اوينز وسامي زين فازوا على ذا اوسوس، وانهوا الرن بتاعتهم الطويله كحاملين لالقاب التاج تيم. ما كانتش ليله السبت هي افضل ليله في راس المنيا بس، لكن كانت افضل ليله عرض شهري في السنه كلها. حتى مع المباراه الافتتاحيه بين اوستن سيري وجون سينا اللي كانت مخيبه للامال، لكن تحسن العرض بعدها ووصل اعلى قمه دي. سيث رولينز ولوجان بول، ريا ريبلي وتشارلز فلير في واحده من افضل مباريات السنه. ري ميستيريو ودومينيك ميستيريو، المباراة اللي كانت بيتم البناء ليها بقى لهم فترة، وأول مباراة بين أب وابن ضد بعض. وطبعا المين ايفنت وفوز سامي زين وكيفن أوينز التاريخي على ذا أوسوس بعد حملهم لألقاب التاج تيم لفترة طويلة جدا، وأنهوا المسيرة بتاعتهم. كانت الناس كلها فرحانة بفوز سامي زين وكيفن أوينز، وكانت لحظة ممتازة بصراحة. فالليلة دي كانت تعتبر كل اللي انت بتتمناه من عرض راسلمانيا. هنروح بعد كده لأفضل 10 مباريات في السنة،
وهذكرهم سريعا لان الفيديو كده يبقى طويل جدا معايا. فهقول بس المباراة كانت ما بين مين ومين في عرض ايه يوم ايه، وحضرتك لو عايز تشوفها ممكن تروح ترجع تشوفها تاني، لكن مفيش داعي ان انا اقول تفاصيل في المباراة. لو كان في حاجة كبيرة حصلت في المباراة منهم هذكرها على السريع. رقم 10 معانا هي مباراة ذا اوسوس ضد رومان رينز وسولو سيكوا في ماني ان ذا بانك. رقم 9 مباراة ما بين جونتر ضد كيفن اوينز في عرض الرو يوم 5/6/2023. رقم 8 هي مباراة كيفن اوينز وسامي زين ضد رومان رينز وسولو سيكوا في نايت اوف تشامبيونز. رقم 7 مباراة رومان رينز ضد سامي زين في إليمينيشن شامبر. رقم 6 مباراة بيانكا بالير ضد ايو سكاي في باكلاش. رقم 5 مباراة باد باني ضد داميان بريست في باكلاش. رقم 4 مباراة الإليمينيشن شامبر على لقب الولايات المتحدة في عرض إليمينيشن شامبر. رقم 3 شارلوت فلير ضد ريا ريبلي في عرض راسل مانيا 39. رقم 2 مباراة ذا اوسوس ضد كيفن اوينز وسامي زين في عرض راسل مانيا. ورقم 1 وفازت بأفضل مباراة في 2023 هي المباراة الثلاثية على لقب القارات بين جونتر ودرو ماكنتاير وشيمس. طبعا كانت في عرض راسل مانيا 39. ونروح بعد كده لأفضل 10 مصارعين في السنة. رقم 10 معانا هو LA نايت. خد لحظته مؤخرا، يعني من النص التاني للسنة كان واضح بشكل أكتر، لكن اتحط رقم 10 لأن ما جابش السنة من أولها. في نجوم تاني هقولها في الترتيب جابت السنة من أولها وخدت لحظات أكبر جدا منه. فأنا شايف إن ممكن السنة الجاية ممكن إلينايت يكون في ترتيب أحسن من كده. رقم 9 معانا هو كيفن أوينز. طبعا اللحظات اللي عملها طول السنة مع سامي زين والتاك تيم اللي عملوه مع بعض ومحاربته ضد البلاد لاين خلته طبعا يكون في المرتبة التاسعة. رقم 8 معانا هو داميان بريست. فاز طبعا بحقيبة الماني ان ذا بانك وعمل سنة رائعة مع ذا جاجمنت داي، وكان عمل مباراة طبعا لسه قايلين عنها من شوية كويسة مع باد باني، فكانت سنة كويسة بالنسبة له، فبالتالي حطيته رقم 8. نخش على رقم 7 وهي ايو سكاي. ايو سكاي عملت برضو سنة كويسة جدا وانضمت للدامج كنترول وفازت بلقب الويمنز تشامبيونشيب. فبصراحة كانت سنة كويسة لإيو سكاي، واستمتعت إن إيو سكاي خدت فرصتها أخيرا في WWE. ونروح لرقم 6 وهي أفضل مصارعة في السنة وهي ريا ريبلي. قدمت سنة رائعة جدا وهي يعتبر نجمة فريق ذا جاجمنت داي، وهي أفضل مصارعة في السنة بجدارة بصراحة. ودفعت عن اللقب بتاعها كتير جدا. شخصيتها عليت جدا في الأداء والكاريزما بتاعتها، فتستحق رقم 6 معانا. ونروح للتوب 5 ورقم 5 معانا هو كودي رودز. طبعا فاز بالرويال رامبل وتصدر عرض راسل مانيا في المين ايفنت، وطبعا كان ظاهر على مدار السنة كلها ولعب أكتر من مباراة، فكان يستحق رقم 5 معانا. رقم 4 معانا هو سيس رولينز. طبعا فاز بلقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب ودافع عنه كتير خلال السنة، وقدم أداء رائع في جميع مبارياته بصراحة، وبيعمل عداوات كويسة جدا، فيستحق معانا رقم 4. رقم 3 معانا هم ذا بلاد لاين. كان من الأحق إن أنا أحطهم صراحة في الترتيب، وجميع أفراد البلاد لاين بصراحة سواء سولو، رومان، جاي، جيمي، بول هيمن، فبصراحة كان لازم إن أنا أحطهم لأن عملوا وقدموا قصص كتير جدا خلال السنة، وخاصة في بداية السنة في رويال رامبل والانقلاب، وانقلاب جيمي على جاي وانقلاب جاي على البلاد لاين. يعني قدموا قصص روعة بصراحة السنة دي، فكانوا يستحقوا ان هم يكونوا موجودين معانا في الترتيب وهم رقم 3. ونروح بعد كده لرقم 2 وهو جونتر. جونتر طبعا بطل القارات ودافع عنه كتير خلال السنة، وقدم من افضل المباريات في السنة بصراحة. وافضل مباراة في السنة اصلا هو فيها، فبصراحة يعني لا غبار عليه، جونتر يستحق ان هو يكون متواجد في المركز الثاني. ونروح لرقم 1 وافضل مصارع في السنة وهو بكل جدارة واستحقاق سامي زين. السنة دي كانت سنة سامي زين بكل صراحة، يعني هو واخدها من أولها لآخرها، ظاهر فيها بشكل كبير جدا من أول ما انقلب على البلاد لاين في رويال رامبل.
لحد ما لعب ضد رومان رينز في إليمينيشن شامبر وكان هيفوز بالمباراة لولا طبعا التدخلات بتاع رومان رينز، لحد ما تصدر المين ايفنت بتاع راس المنيا مع كيفن اوينز وفازوا بألقاب التاج تيم وأنهوا مسيرة ذا أوسوس. فطبعا سنة سامي زين كبيرة جدا، ولحد الآن هو متألق في العروض، فبالتالي يستحقها بكل جدارة سامي زين. ونتمنى ان شاء الله في السنة الجاية ان هو يفوز بلقب عالم. ونروح بعد كده لأفضل عودات في السنة. هم 5 عودات هرتبهم معايا فقط، وهي رقم 5 عودة كاريسين. عودة بعد غياب بصراحة كانت عودة كويسة، واستمتعت ان هي عادت وهتقدم لنا في العروض القادمة. يعني هتقدم كتير للعروض بصراحة. فكاريسين كانت إضافة بصراحة للدبليو دبليو إي. رقم 4 معانا وهي عودة ذا روك. طبعا ذا روك رجع في ليلة واحدة فما عادش كتير، فبالتالي حطيتها رقم 4. لكن هو طبعا قعد فترة طويلة غايب عن دبليو دبليو إي، لكن الليلة اللي رجع فيها في سماك داون كانت بصراحة يعني لحظة ما تتنسيش، وكلنا شفنا واشتقنا اللي كان بيقدمه زمان ذا روك، فكان لازم احط معايا ذا روك وعودته. رقم 3 معانا وهي عودة جون سينا. طبعا جون سينا قدم كذا مباراة السنة دي، وعودته كانت إضافة للدبليو دبليو إي بصراحة. وشفنا في الآخر إن هو خسر من سولو سيكوا والناس سقفت له، فما نعرفش إذا كان هيعتزل ولا لأ. أتمنى ما يعتزلش بصراحة، لأن هو إضافة كبيرة للدبليو دبليو إي. ونروح بعد كده لرقم 2 وهي عودة راندي أورتن. طبعا كانت في سيرفايفر سيريز وكانت عودة منتظرة، والناس كلها كانت مستنية عودة راندي أورتن، لأنه هو بصراحة بيضيف كتير للمباريات والعروض وعنده كاريزما عالية جدا. فأنا فرحت بصراحة إن راندي أورتن رجع للعروض بعد غياب 1.5 سنة. ونروح بعد كده لرقم 1 واللي كله طبعا متوقعها وعارفها، وهي العودة التاريخية لسي ام بانك. محدش طبعا كان متخيل إن ده ممكن يحصل في يوم من الأيام بعد 10 سنين من الغياب عن دبليو دبليو إي، وطبعا المشاكل اللي حصلت في اي اي دبليو والسيناريوهات كلها اللي انتوا عارفينها. محدش كان متوقع كده، واندهشنا كلنا بصراحة لما رجع في سيرفايفر سيريز. ما صدقناش نفسنا، وكانت لحظة أو عودة من أفضل عودات في تاريخ دبليو دبليو إي. ونروح لآخر حاجة معانا في الفيديو، وهو اللحظات المثيرة جدا اللي ما تتنسيش في السنة. طبعا من ضمن اللحظات اللي ما تتنسيش هي انقلاب سامي زين على البلاد لاين في الرويال رامبل. طبعا ما حدش يقدر ينسى اللحظة دي، وكانت النهاية مؤثرة جدا لما ضربوه في الآخر وكيفن أوينز كان متكلبش فيه الحبال. فكانت لحظة مؤثرة جدا وما تتنسيش بصراحة. اللحظة التانية اللي ما تتنسيش بصراحة في 2023 إن رومان رينز عدى 1000 يوم كبطل. فدي طبعا يعني حاجة ما حصلتش من سنين كتير جدا، فكانت لحظة أو علامة فارقة في السنة. برضو من اللحظات اللي ما تتنسيش وهي عودة سي ام بانك اللي لسه قايلين عنها من شوية. لحظة ما تتنسيش بصراحة، وهنفضل فاكرين 2023 إن سي ام بانك رجع فيها للدبليو دبليو اي. برضه من اللحظات اللي ما تنسيش هي الشراكة بين دبليو دبليو اي ويو اف سي، وعملوا شركة جديدة اسمها تي كي او. وطبعا ما ننساش ان فينس ماكمان ساب دبليو دبليو اي خلاص، اتمنى للابد. فما بقاش خلاص فينس ماكمان هو المسؤول عن دبليو دبليو اي. فدي برضو من الحاجات اللي ما تتنسيش السنة دي. وبرضو من الحاجات اللي ما تتنسيش اعلان تريبل اتش عن عودة لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. بعد سنين طويلة رجعوا اللقب وفاز فيه في الآخر سيث رولينز. وبرضه من المشاهد اللي ما تتنسيش في السنة هي وقوف أندرتيكر قصاد بري وايت وهمس في ودنه، وكانت بمثابة إهداء أو تسليم الشعلة لبري وايت. وآخر حاجة معانا واللحظة الأخيرة في اللحظات اللي ما تتنسيش في السنة، وهي وفاة بري وايت في 2023. نجم محدش كان متوقع بصراحة ان هو يتوفى في سن مبكر زي كده. هو يعتبر بالنسبة لي نجمي المفضل او المصارع المفضل بالنسبة لي بصراحة، وزعلت عليه جدا. واول فيديو بالمناسبة في قناتي، اول فيديو كبير في القناة كان عن بري وايت. انا كنت ناوي ان انا ابدأ فيديوهات كبيرة بعد فترة، كنت بنزل شورتس بس. قلت هبدأ فيديوهات الكبيرة انزلها بعد فترة ما اجهز ليها وكده. لكن لما شفت خبر بري وايت ما قدرتش بصراحة، كان لازم ان انا اطلع اتكلم عن الموضوع، وهو كان اول فيديو طويل او كبير ليا على القناة. فبري وايت بصراحة يعني مش هننسى ان هو توفى في 2023، وكان واحد من افضل النجوم
في WWE. وبس دي كانت إحصائية لسنة 2023 للمصارعة. كانت سنة مجنونة بصراحة. مين كان يتوقع إن فينس ماكمان يسيب WWE؟ مين كان يتوقع إن سي ام بانك يرجع؟ مين كان يتوقع إن براي وايت يموت؟ حاجات كتير مجنونة حصلت في السنة، لكن في النهاية كانت سنة كويسة، وبحلوها ومرها كانت سنة كويسة وممتعة لينا كمشاهدين. أتمنى إن شاء الله إن 2024 تكون سنة أفضل بكتير من 2023. وكل عام وأنتم بخير، وكل سنة وأنتم طيبين. وإن شاء الله السنة الجاية نعمل حلقة أقوى من دي كمان. فبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. ما تنساش تشترك في القناة لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو لأن تعبت فيه جدا بصراحة. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.